بلاط يقدم لكم شباح الميدة. بلاط، حياتك بطعم آخر. الخير عليكم ومرحبا بكم معنا. فاروق، واش عندنا اليوم؟ اليوم عندنا hachis parmentier بال cornet de bœuf. صحيت، واش لازم؟ صح، ورا ال cornet de bœuf او عنده. شوف، من جميع حاجة شابه وبنينه تلقاها عنده يا اخي. ارا يا سليم، ارا ارا لهنا. واش لازم لنا كاع؟ Alors لازم لنا معدنوس. معدنوس. شيدر. شيدر. بطاطا مغليه ومرحيه. مرحيه bien. Bien sûr بالملح. هذه من بعد نوريها لكم. Voilà، sauce tomate basique normale، بصل، fromage، thon، cornet de bœuf. نعم. Voilà، انا ما بيت نقلي البصل تاعي، خلط لنا هذا مع هذا خويا. وين؟ حاكم الداخل خويا حاكم، هاك هاك خويا هاك، ما تروحش بعيد، هاك. اه صح، هذا مع الفروماج. نعم. كامل خويا يا. واش؟ يا باري. شكون اللي اي؟ انايا. ونزيدو cornet de bœuf. ايه، cornet de bœuf والبصل. والبصل. ايوا شتا خويا. خلطها مليح. Bien sûr. زيد لها معدنوس. دخلك الشيكول. زيد لها معدنوس خويا. كاع. كاع. يطيب bien خويا. نزيدو له شوية بابريكا. Sauce tomate يا خويا، راك مضروب انت بالبابريكا يا خويا. Sauce tomate. سهل حاكم. هنا ديري هنا. ليش لك هنا؟ هنا خير. ما كاش مشكل خويا. نحكمو شوية la pomme de terre. Pomme de terre اللي فيها الفرماج والمعدنوس. Voilà، la purée هذيك هيدا. ايه. نزيدو لها شوية زعترة. زعترة. نحطو. نحطو. Petite couche. هذه جو. هاكا. انت ما ترفدش، حطي petite couche. Voilà خويا، ونزيدو لها شوية شيدر. اه لا لا، بالفوق. سمعني جايك خويا مازال. حاكم، ما تقلقش. اسمح لي. خويا. اسمح لي اسمح لي. ما تقلقش خويا حاكم. زعما نلعبها مارق انا. Voilà. ومن بعد هذه نزيد لها شيدر. نزيد لها شيدر ونكراتينيوها في ال four خويا. وانا نعاود نذكركم واش لازم لنا لهذه الكيفية. فاروق، الكيفية تاعنا هي واجدة. اي واجدة، كراتينيناها، خرجناها من ال four. شحال خليتها في ال four؟ قسمة كراتينا عمرك خويا. هذا ما كان. هذا ما كان. هي طيبة déjà. هي طيبه، كلش طيب. وشحال الدرجة تاع؟ 180. 180 درجه. Voilà، واللي عنده الجريل يشعل الجريل الفوقاني. اه صح. Voilà خويا. اذا حابين تعاودوا تشوفوا les émissions تاعنا ولا تراسلونا، ما عليكم غير تزورونا على الموقع تاعنا اللي هو www.belat.net. نتلاقاو الحصة الجاية ان شاء الله، ما بقى لي غير نقول لكم سلام. بلاط قدم لكم شباح الميدة. بلاط، حياتك بطعم آخر.